سلام. انا اسمي ايمان. قصتي بدات نهار تزدت بالضبط، حيت تزدت في الدار ماشي بحال كاع الولاد، ويمكن نقول ماشي بحال معظم الوليدات، لحقاش كاين اللي غيكون تزاد في مثل هاد الموقع اللي تزد انا فيه. ما علينا. المهم، من نهار عقلت على راسي لقيت الدار ديما تتعمر، ما تتسدش ما تتخواش. كانت ماما وجداتي واختي اللي كنت انا كبر منها بعاد. اش نقول لكم، كنت كل نهار كنلعب مع راجل في شكل. الدار ما تتخواش، والسكرة والحالة. نهار كبرت دخلتني ماما المدرسة، وكانت جداتي هي اللي كديني وكتجيبني، لحقاش ديما كنت كنتعرض لشتى ديال الانواع ديال العنف، وايضا كنت كنتعرض للسب والشتم في الحومه. وحتى في المدرسه كانوا ديما تيعزلوني وتيضحكوا عليا، وديما كيعايروني تيقولوا لي بابا كنتي ما تتعرفيش. كنت ديما كنمشي عند ماما ديما كنسولها شكون بابا وكيفاش تزدت، وعلاش دارنا ديما هكا، علاش ديما دارنا عامره هكا بحال شي داخل شي خارج. ما كنتش فاهمه حتى حاجه، وكانت ديما كتسلخني، ديما كتعطيني العصا. كنت كنتلاقى غير جده مسكينه هي اللي كتحن فيا، وهي اللي كتقريني في الدار، وهي اللي كتعاوني في كل شيء. يعني هي اللي كتعاوني، وهي اللي كانت كتديني وتجيبني من المدرسه. واحد النهار تنعقل مشيت للمدرسه، تسنيت جداتي حتى عييت تجي وما جاتش تديني، لحقاش ما كنتش كنقدر انني نمشي بوحدي، كنت تنخاف. مهم جلست كنتسنى مده وانا كنتسنى، وموالفه غير كنخرج كنلقاها كتسناني احدى الباب ديال المدرسه. وفي ديك اللحظه قررت انني نمشي لراسي. كان اكفس نهار في حياتي. غير خرجت بقاو كيضربوا فيا اللي كيقراو معايا. عرفتي مشيت للدار حالتي حاله. من تما قلت لهم ما بقيتش غادي نقرا. ضرباتني ماما، جات جداتي كيف العاده وفكاتني، هي اللي عتقاتني. قالت لي يا ماماك كان عندها مشكل، داز داك العام ودخلات اختي تقرا في نفس المدرسه ونفس الاشكال ديال العنف كتعرض لهم، ولكن حاولت ما نخليهاش تعيش نفس داكشي اللي عشتو. نهار تتخرج جده، نهار تيخرج ليها شي بلان اولا ما كتكونش، فكنا كنتعرضوا، كنا كنتسلخوا بجوجات، كنا كناكلوا العصا انا واختي. ولكن واحد الاستاذه كانت مره تجيبنا، كتحطنا للدار، وكانت كتجيب لينا يعني الكتوبه، وكتشري لنا القصص، وكانت كتشري لنا الستوليات. كانت صراحه مهليه فينا. واحد النهار عطاتنا نكتبوا على الاب نجيبوا ليها موضوع على الاب. مشيت للدار تنفكر اش غنكتب، لحقاش ما عارفه والو على الاحساس ديال الاب، كيفاش تيكون الدور ديالو، وزيد ما كنتش كنعرف حتى حاجه. سولت ماما نفس السؤال، فينا هو بابا ماما؟ وجدتني سلخاتني عطاتني قتله ديال العصا. مهم نفس البلان، جاتني جداتي وعاونتني، عاونتني في داك الموضوع، وديتو الاستاذه وجيت انا الاولى فيه. مهم دازت ايام وكبرت، وحتى اختي كبرات، وتما عرفت مزيان انني انا واختي غير خوت من نفس الام وليس من نفس الاب. ولكن كانت صراحه عزيزه عليا بزاف واخا هكاك. وعرفنا ان الاباء ديالنا ما معروفينش، لحقاش زادينا في دار الدعاره. ماما كانت بنت عاهره، كانت بنت عاهره. منين جده ما بقاتش يعني ولات بنتها، وانا عندي الخوف انني نتحب يعني نكبر ونولي بحال ماما. وانا ضد ديك الطريق وضد ديك الفكره نهائيا انني نولي بحال ماما. كانت عندي احلامي، وديك الطريق ما كانتش كتليق ليا. مهم دازت ايام، طلعت للثانويه ونفس الاشكال كنتلاقى معهم، بقيت في نفس الدار وتيدخلوا ديما الرجال، ومنين تيشوفوني كيقولوا لهم شكون هذيك. ولكن جده كانت ديما كتبعدني من داك الشيء.
مهم كانت جدتي كانت كتبعدني قدر المستطاع من داك العالم ديال ماما. كنت نقدر نقول لكم هي الام ديالي الحقيقيه، لحقاش عطاتنا يعني الحنان والحمايه، على عكس ديال ماما اللي كانت ديما سكرانه وما تتحش بينا. مهم دازت ايام، زدنا كبرنا، خديت الباك ديالي، مشيت لمدينه اخرى باش نكمل القرايه ديالي. ماما صراحه ما كانتش باغا ورافضه الموضوع، ولكن بتدخل ديال جداتي وقفات معايا صراحه. يمكن كانت باغاني ندخل المجال الراقي ديالها، ولكن الحمد لله منين جده كاينه مشيت وتسجلت، درت القانون. وليت تنقرا، ومره تنجي للدار غير على قبل جداتي باش نشوف جداتي واختي. وديما تنمشي عندهم فيما كانت الفرصه. واحد النهار مشيت لقيت الدنيا عامره عندنا، تخلعت، مشيت كنجري، تنلقى جداتي ميته. ما تيقتش، بقيت غير كنشوف ومصدومه، ما حاولتش حتى نقرب ليها. بقيت غير كنشوف وكنفكر شحال كنت عزيزه عليها، وشحال كانت تبغيني، وكانت تخاف علينا اكثر من الام ديالنا، وشحال قراتنا، وشحال لعبت معانا. يعني كنتفكر كلشي دوك اللحظات لحظه بلحظه. ما تصوروش باش كنت كنحس ديك اللحظه. عرفتي جاني احساس خايب بزاف، احساس ديال انك تفقد اعز ناس ليك واقربهم، خصوصا جده كانت هي داك الحيط اللي كانت كتحميني وكتحمي اختي من الشر ديال ماما والعالم ديالو. ولكن صافي مشات. داك النهار جاو البوليس حيت مات مقتوله، السبب ديالها مهم دازو دوك اليامين مكفسين. دفنا جده واللي قتله هو واحد من دوك الرجال اللي كانوا كيجيو للدار. وعلى ما قالت ماما تخاصمات معاه وضربها، ولكن تشد. دازو دوك الايام صافي بقينا منا الام ديالنا، منعتنا من بزاف ديال الحوايج اللي منهم قرايتي. قالت لي ما عندك ما ديري بها. بقيت تنبكي ولكن ما حساتش بيا، بغاتني ندخل طريقها ولكن مستحيل. صافي مهم جلست، ما بقيتش كنمشي، ولكن كنت نقرا بالتخبيه. ديما كناخد ساعتين في النهار، والحمد لله كانوا عندي اصدقاء تيصيفطوا لي الدروس. والنهار تيكونوا الامتحانات كنت كنهرب تندوزهم ونرجع للدار. واخا تتسلخني يعني كتعطيني العصا، ولكن هانيه كنت نقول لها شي كذبه باش ما تعيقش بيا. المهم دازت عامين وانا على هاد الحاله وما عاقتش، حيت صراحه تكتوبي كنت كنخليهم عند واحد صاحبتي حدانا. ماما حتى هي خارجه الطريق ولكن بنتها ظريفه. مهم كنت نراجع عندهم دوك 2 سوايع في النهار. دازو دوك العامين، داز عام اخر. صارحت ماما وبقيت كنطلب ونرغب فيها وبست ليها رجليها. بقيت نقول لها نخرجوا من هاد الحاله هي تاع الصباح، وباش تعاقبني عطاتني واحد الوحش ادمي اللي جا عندها من بيت الوحوش اللي كانوا ديما كيدخلوا للدار. عطاتني داك الوحش واغتصبني، وهي تتسمع كل شيء، وكنت كنطلب فيها ونرغب فيها وما رحمتنيش. ولكن اش غنقول لكم، ما حناتش فيا، حيت في الاخر ما كتبقاش الام، حيت ما عمرني شفت فيها الحنانه من نهار عقلت عليها. وكانت هي ديما مكرفصه علينا ومعذبه علينا، مكرفصه علينا كانت ديما مكرفصه علينا، يعني كانت كتأدبنا، ما كانتش كترحمنا. المهم واحد النهار بالليل جمعت حوايجي وقلت لاختي راه غادا نمشي في حالي، ولكن غادي نرجع لها باش نديها معايا. ما عرفتش خرجت، ما عرفتش فين نعطي راسي. بقيت غير جالسه في واحد البلاصه حتى صباح الحال. شويه ركبت ومشيت للكازا. مشيت للكازا فين كنت نقرا. مهم سرقت اصلا ماما، سرقت ليها شي بركه، مهم سرقت لها شي رزيق وسرقت ليها شي ذهب، بعتو ودزت بيه شي ايام. من بعد تقطع بيا الحبل. مشيت نقلب على خدمه، ومن حسن الحظ ديالي لقيت واحد المحامي مازال يلاه بادي، مازال صغير. خدمني معاه وسولني قال لي علاش يعني علاش بغيتي تخدمي عندي. قلت ليه بانني راه هاربه من داري، وعاودت ليه القصه، ولكن ما عاودتش ليه كل شيء.
وقال لي مادام ما عندك فين تسكني اجي معايا لدارنا، وفعلا قبلت حيت ما عندي فين نمشي. الصراحه استقبلتني ماما وخواتاتو وعطاوني الحوايج وعطاوني ما نلبس. وفي الليل جات عندي ماما قالت لي عاودي ليا بنتي راه عاود ليا ولدي. والصراحه كملت ليها الحوايج اللي ما عاودتهمش ليه، بقيت فيها بزاف وعنقتني مسكينه. قالت لي مرحبا بك، الدار راه داركم، يعني حسبي الدار بحال داركم وحسبيني انا بحال ماماك والبنات بحال خواتاتك. ايوا الحمد لله. فعلا بقيت تنخدم مع ولدها تنجي للدار كنعاون ماما في الشغل. كانت تتعاملني بحال بنتها الصراحه، وطورت العلاقه ديالي معهم بزاف. الحمد لله خدمت وكنت تنقرا، وداك العام خديت الاجازه ديالي. وجا النهار اللي قلت لهم بسلامه بغيت نخرج نكري على راسي، ماما تامين ما تقبلتهاش، قالت لي لا بقاي معانا. قلت لها لا ما نقدرش نبقى، ما نقدرش نبقى مبرزطاكم. قالت لي الا كنتي مرات ولدي ما غاديش تخرجي من هاد الدار. بقيت كنشوف فيها الصراحه انا تصدمت. قلت لها كيفاش؟ قالت لي ولدي بغاك. قلت لها ما فهمتش. قالت لي راه امين كيبغيك وقال لي امي بغيت نتزوج بها. الصراحه ما قلتش ليه، كان عليا نقول ليه شحال من حاجه وما قلتهاش ليه، ما عاودتش ليه القصه ديالي كامله. ولكن هي قالت لي راني عاودت ليه كل شيء، وفعلا هضر معايا وقال لي باغيك الحلال. ايوا درنا الخطبه والعقد وتزوجنا. من بعد 5 ديال الشهور وليت مراته، ودابا انا محاميه وهو كذلك وعندنا بنيته. غير تزات مشيت عند ماما هو والعائله ديالو، لقيتها مريضه بزاف طلبت السماحه مني. وشفت اختي من بعد عام ما تشوفنا، ولقيناهم تحولوا من ديك الدار باعوها. غير صاحبة ماما اللي قالت لي فين سكنوا، يعني من جديد دارهم ديالهم جديده يعني، ومشينا عندهم. مهم طلبت السماحه، قالت لها ماما راجلي تمشي معنا، ولكن ما بغاتش. بقات معاها اختي باش تقابلها. مهم دازت سيمانه بالحساب ماتت. جينا دفناها وجبت اختي معايا. والصراحه ما بكيتش على ماما كيف بكيت على جداتي للاسف، حيت كما قلت لكم جداتي لقيت فيها الام، لقيت فيها الحنان ديال الام، لقيت فيها كل شيء. بالعكس ديال ماما ما كانتش حانه فينا بطبيعه الحال. يعني ما بقاتش فيا قد ما بقات فيا جداتي. المهم جبت معايا اختي وسكنت معانا والحمد لله. انا دابا مزوجه وعندي ولد. وماما مره كنمشيو نزوروها هي وجداتي في قبرهم. ايوا هذه كانت هي قصتي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، نتمنى تكون عبره لكم، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه القصه. ومرحبا الناس اللي بغاو يشاركوا معنا القصص ديالهم، فتقدروا تشاركوا معنا القصص ديالكم. وتقدروا ايضا تبارطاجيو القصص الناس باش يكونوا عبره يعني ويستافدوا منها. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات القادمه. مع السلامه.